السلام عليكم. معكم أستاذ أسامة. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. غادي نشوفوا واحد البارتي جديدة في لا كونطابيليتي في السوسيتي اللي هي لوغمونطاسيون د كابيتال. إذا نمشيو نشوفوا الشركة كيفاش كتأوغمونتي الكابيتال ديالها. دونك pour faire augmenter son capital, هاد la décision généralement elle est prise par l'assemblée générale extraordinaire. وهاد لا ديسيزيون كتطلب ان الكابيتال القديم يكون اونتييرمون ليبيري. شنو الاسباب اللي كتخلي الشركه تاوغمونتي الكابيتال ديالها؟ يا اما الشركه كتكون محتاجه دي ريسورس فينونسيير جداد وبالتالي كتبروبوزي على دي نوفو اكسيونير يدخلوا معاها اللي غادي يجيبوا لينا سوا دي زابور اون ناتور سوا دي زابور اون نيميرير. يا اما الشركه كتبغي تكابيتاليزي لي ريزيرف ديالها دونك كاين لوبجيكتيف دو رونفورسي لو غاج دي كريونسيي. البوسيبيليتي الثالثه هي ان الشركه كتكون عندها اون كريز فينونسيير وبالتالي كاينين الناس اللي كتسالوها اللي كتبروبوزي عليهم انهم يدخلوا معاها في الشركه بلا ديت ديالهم، سيتادير غتكون عندنا اون كونفيرسيون دي ديت. لا كاتريام موداليتي اللي في المغرب كنظن انها ما كايناش، واللي هي انك كتبروبوزي على لي سالاريي اللي داخلين معاك في الشركه انهم يبارتيسيبيو في هاد لوغمونطاسيون هادي. دونك نركزوا على الموداليتي الاولى، هي نشوفوا لوغمونطاسيون باغ دي زابور اون نيميرير. في هذه الحاله الشركه شنو غادي دير؟ غادي تلونسي دي زاكسيون جداد للبيع. الناس اللي غيدخلوا معنا في الشركه وغيبارتيسيبيو في لوغمونطاسيون خاصهم يخلصوا لنا واحد لو بري كيتسمى لو بري ديميسيون. وشنو كيساوي البري ديميسيون؟ هما انهم خصهم يخلصوا الفالور نومينال اللي خلصوا لي زاكسيونير قدام ويزيدوا عليها واحد الزياده اللي كتمثل لا بريم ديميسيون. وشنو هي هاد لا بريم ديميسيون؟ هي تعويض لي زاكسيونير قدام على اش؟ على داك البينيفيس اللي كانوا كيسمحوا فيه سنويا من نهار تكريات لا سوسيتي. الدليل ان من نهار تكريات لا سوسيتي واحد لا بارتي من لو بينيفيس لي زاكسيونير القدام ما كياخذوهاش. في كانت كتبقى في الريزيرف. اذا شنو خص يدير؟ خاص لاكسيونير جديد باش يبارتيسيبي في لوغمونطاسيون يعطيني الفالور نومينال ويعوضني على دوك لي ريزيرف غراس ا اون بريم ابلي لا بريم ديميسيون. اذا شنو هي لا بريم ديميسيون؟ هي عباره على واحد لو دغوا دونطري باش تقدر انك تدخل الشركه، واللي غتخلي ان لي زاكسيونير القدام ولي زاكسيونير جداد يوليو دون اون سيتوياسيون ايدونتيك. Donc la prime d'émission égale à quoi? Il n'est que la différence entre le prix d'émission et la valeur nominale. La prime d'émission, je كيقول لك عليها la loi. La libération ديالها كتكون total au moment de la souscription. يعني في الاول ملي كتدخل معايا في الشركه شنو كتعطي؟ الفالور نومينال تقدر تعطيها كامله وتقدر تعطي منها اون بارتي على حساب لا سوسيتي شحال طلبات منك. مي لا بريم ديميسيون elle doit être libérée en totalité. ولو كونت اللي كنقيدوا فيها هاد لا بريم ديميسيون في لو جورنال كتكونطابيليزا في الكريدي اكزاكتومون في لو كونت 11 21. دونك ناخذوا ان اكزومبل شيفري باش نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد لا بريم ديميسيون. عندنا اون سوسيتي سعاده اللي عندنا عطاونا اكستري من لي كابيتال ديالها قبل لوغمونطاسيون اللي فيهم كما كتلاحظوا معايا كابيتال سوسيال ريزيرف ليغال اوتر ريزيرف. هاد لي كابيتال بروبر كاملين كيساويو 1,400,000. دونك قبل ما نحسب البريم ديميسيون شنو خصني ندير؟ خصني نعرف شحال كانت كتسوى لا فالور ريال دو لاكسيون افون اوغمونطاسيون. دونك هنا شنو هي لا فورمول اوتيليزي؟ il suffit ان ناخذ لي كابيتال بروبر ديال الشركه ونقص منهم لاكتيف فيكتيف. وشنو هو هاد لاكتيف فيكتيف؟ سي لونسومبل دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كيتحيدوا من لي كابيتال بروبر. في ليكزارسيس ما عندناش هاد لي موبيليزاسيون اون نون فالور. اذا غناخذ سيغما كابيتال بروبر اللي هي 1,400,000 وجو ديفيز باغ 10,000. وشنو هي 10,000؟ هو العدد ديال لي زاكسيون اللي كانوا عند الشركه قبل ما تاوغمونتي الكابيتال ديالها. دونك تلاحظوا معايا لا فالور ريال د لاكسيون خرجت لنا 140. اذا لاكسيونير جديد في هذه الحاله اللي بغى يدخل معايا في الشركه شنو خصو يخلص؟ خصو يخلص 140 درهم باش يولي هو لاكسيونير القديم اون سيتوياسيون ايدونتيك. وهاد 140 درهم شنو فيها؟ فيها 100 درهم هذاك لابور انيسيال اللي جاب لاكسيونير زائد 40 درهم كتعويض على البينيفيس نون بريلفي. غير هو في بعض الحالات ممكن ان لاكسيونير جديد ما يخلصش ديك 140 كامله، يخلص قل منها. دونك لو بري ديميسيون فيه دي كونديسيون، فيه شروط. ما يقدرش يهبط على واحد لو بري بلانشي اللي هو الفالور انيسيال ديال لاكسيون اللي هي الفالور نومينال، وما يمكنش ليه ديباسي واحد لو بري بلافون اللي هو لا فالور ريال دو لاكسيون افون اوغمونطاسيون. دونك لا بريم ديميسيون كما قلنا اللي هي لا ديفيرونس ما بين لو بري ديميسيون و لا فالور نومينال
140 اللي حيدنا منها 100 سا دون 40. 40 اش قالوا لنا عليها؟ لا ليبراسيون ديالها كي خصها تكون توتال. اما الفالور نومينال فو نيت با اوبليجي انك تليبيريها كامله. هنا في لابليكاسيون ils ont supposé بان الشركه طلبت منهم لو ان كار، يعني لو مينيموم ليغال. اذا 100 درهم اللي هي الفالور نومينال غنليبيريو منها غير ربع، دونك عطاتنا 25 درهم، زائد البريم ديميسيون اللي خصها تليبيرا كامله، دونك عطات 40 درهم. 25 زائد 40 عطات 65. اذا كل اكسيون جديده شحال خاصك تحط عليها؟ خاصك تحط عليها 65 درهم. كناخذوا ديك 65 وكنضربوها في لو نومبر داكسيون نوفيل، كتعطينا لو مونطون que le nouveau actionnaire doit verser en banque. دونك ناخذوا ان دوزيام اكزومبل اللي من خلاله غادي نتعرفوا كيفاش كتحسب لا فالور ريال دو لاكسيون ابري اوغمونطاسيون. عندنا اون سوسيتي سلام اللي كانت عندها 40000 اكسيون، الفالور نومينال ديالها 100، وقررت انها دير اون اوغمونطاسيون وتزيد 10000 اكسيون جديده افيك ان بري ديميسيون اللي هو 160 درهم. غير هما قالوا لك واحد المعلومه مهمه، ان السوسيتي ما طلبتش من لي زاكسيونير يليبيريو كلشي، يليبيريو غير لو مينيموم ليغال، علما ان لاكسيون قبل لوغمونطاسيون كانت كتسوى 200 درهم. هنا جينيرالمون غنستعملوا اون فورمول باش نحسبوا هاد لا فالور ريال ابري اوغمونطاسيون. كناخذوا ان فوا في بلس ان بريم فوا او ديفيزي بار ان بلس ان بريم. هاد لا فورمول كتختلف على حساب لي بروف، يعني كيبقاو غير دي سامبول كل واحد باش كيعبر عليهم. دونك شنو هي ان كتمثل عدد ديال لي زاكسيون قبل لوغمونطاسيون. ان بريم لو نومبر داكسيون نوفيل اللي غادي يتزادوا après l'augmentation. V, la valeur réelle de l'action avant augmentation. E représente le prix d'émission. إذا شنو درنا؟ مشينا خدينا ان اللي هي 40000 اكسيون وضربناها في 200 اللي هي لا فالور افون اوغمونطاسيون، عطات 8 مليون. شنو زدنا عليها؟ 10000 اكسيون اللي زادت، شحال خلصوا عليها لي زاكسيونير؟ 160 درهم على كل اكسيون، عطات 1 مليون 600. لا صوم ديال كلشي عطا 9 مليون 600 ميل. لا قسمنا ديك 9 مليون و600 على 40000 زائد 10000 بمعنى على 50000، خرجت لينا لا فالور ابري اوغمونطاسيون 192 درهم. هنا شنو كتلاحظوا معايا؟ لا فالور ريال دو لاكسيون ابري اوغمونطاسيون نقصات من 200 هبطات ل 198. اذا شكون المتضرر من هذه العمليه؟ هما لي زاكسيونير القدام. اذا باش الشركه تعوضهم على هذا الضرر منحتهم واحد لو droit appelé le droit préférentiel de souscription. La perte de valeur donc de l'action ancienne est compensée par l'existence d'un droit préférentiel de souscription attaché à toute action nouvelle. Donc كتلاحظوا معايا من خلال l'exemple الشركه قبل l'augmentation شحال كان عندها من اكسيون؟ 40000 اكسيون، وشحال زادت من اكسيون؟ زادت 10000. الا بغينا نحسبوا لو رابور دو سوسكريبسيون il suffit اننا نديرو ان بريم على ان. شحال من اكسيون جديده تزادت؟ 10000. وشحال كانت عندنا قبل لوغمونطاسيون؟ 40000. دونك 10000 اللي قسمتو على 40000 واختزلتو غتعطيكم 1 على 4. هذا سي لو رابور دو سوسكريبسيون. دونك الا بغينا نقراو هاد لو رابور دو سوسكريبسيون، دونك هاد لو رابور دو سوسكريبسيون شنو كيعني؟ ان لاكسيونير القديم باش يستافد من اكسيون جديده خاصو يكونوا عنده 4 ديال لي زاكسيون قدام، سيتادير 4 ديال لي droits de souscription. Comme lecture, je نقدروا نقولوا pour souscrire une action nouvelle, l'ancien actionnaire doit disposer 4 actions anciennes. هاد le droit de souscription عنده une formule pour le calculer، هو انك تاخذ la valeur de l'action avant augmentation وكتنقص منها la valeur de l'action après augmentation. في l'exercice قبل l'augmentation l'action كانت كتسوى 200، مورا لوغمونطاسيون ولات كتسوى 192. لا ديفيرونس كيمثل 8 درهم. هاد 8 درهم اون بو لو كالكولي دون اوتر مانيير باغ اون فورمول سامبليفيي، دونك اللي كتشوفوا معايا في لو طابلو. دونك باش نختموا هاد لا فيديو هذا غادي نديرو اون ابليكاسيون واللي من خلالها غنشوفوا ميم لي زيكريتور كونطابل كيفاش كيدوزو. دونك عندنا اون سوسيتي انونيم كابيتال ديالها 2 مليون و500 كيتكون من 25000 اكسيون. Le 1-3, il a décidé d'augmenter son capital par des apports en numéraire. شحال غتزيد من اكسيون؟ 10000 اكسيون، وكل اكسيون غيتخلص على واحد لو بري 165 اللي هو لو بري ديميسيون، علما ان لاكسيون قبل لوغمونطاسيون كانت كتسوى 200 درهم.
ولي زاكسيون ما طلبتش منك الشركه تليبيري منهم كلشي، تليبيري منهم غير واحد لو مينيموم ليغال، وانتم فيما تسمعوا المينيموم ليغال سي لو ان كار. واي عمليه ديال اوغمونطاسيون كتكلف لي فري، في ليكزارسيس لي فري دوغمونطاسيون عندي فيهم 8500. اذا نمشيو نديرو لي كالكول نيسيسير. دونك قبل لوغمونطاسيون لاكسيون كانت كتسوى 200 درهم، البري ديميسيون ديالها 165، طبقنا القاعده ديال لا فالور ريال ابخي اوغمونطاسيون عطاتني 190. اذا لي زونسيان اكسيونير ضروا من لوغمونطاسيون، بما ان لاكسيون ديالهم قبل لوغمونطاسيون كانت كتسوى 200 ومن بعد ولات غير 190. اذا الشركه خصها تمنحهم واحد لو دروا دو سوسكريبسيون كي لا ديفيرونس اونتر لي دو فالور اللي عطانا 10 ديال الدراهم. شنو قلنا على لا بريم ديميسيون؟ لا بريم ديميسيون خصها تليبيرا توتالمون. دونك شدينا 165 اللي هو البري ديميسيون، نقصنا منه الفالور نومينال وضربناها في لو نومبر داكسيون. اذا 650 الف درهم لا ليبيراسيون ديالها كتكون توتال. ولكن شحال طلبت من الشركه من لي زاكسيونير؟ الفالور نومينال ما غتليبيراش كامله، غتليبيرا منها غير لو ان كار. دونك شنو درنا؟ 10000 اكسيون اللي تزادت ضربناها في الفالور نومينال اللي هي 100 فوا لو ان كار، وزدنا عليها لا بريم ديميسيون كامله عطات 900 الف درهم. هاد 900 الف درهم اللي كتشوفوا معايا هذا هو لو مونطون كي دوا اتر فيرسي اون بانك. الكابيتال ملي كتكونطابيليزا الي توجور كونطابيليزي بار لا فالور نومينال اللي هي 100 درهم. مشينا حسبنا فينالمون لا فراكسيون نون ابلي. بما ان الكابيتال تليبيرات منه لو ان كار، شحال بقات 3 على 4. دونك خدينا 10000 اكسيون اللي تزادت فوا 100 فوا 3 على 4. دونك نمشيو للجورنال. هنا عندكم غير الميكانيزم ديال لا كونطابيليزاسيون كيفاش كيدوز. نمشيو للجورنال ونشوفوا لي كونت كومون ils sont comptabilisés. دونك اول عمليه غادي نبداو بها في الجورنال هو اننا خصنا نبينوا الفيرسمون اون بانك. دونك شحال فيرساو لي زاسوسي اون بانك؟ فيرساو لو ان كار ديال لا فالور نومينال زائد لا بريم ديميسيون كامله. دونك تلاحظوا معايا اون ا ديبيتي لو كونت بانك اي كريديتي ان كونت اللي غيبين لينا ديك لوغمونطاسيون اكسيونير فيرسمون روسو سور اوغمونطاسيون دو كابيتال، وحطينا في لو جورنال 900000. من بعد هذيك 900000 في خصها تزاد؟ خصها تزاد في الكابيتال. اذا مشينا كونستاتينا لوغمونطاسيون دو كابيتال، سولدينا داك لو كونت اكسيونير فيرسمون روسو سور اوغمونطاسيون دو كابيتال كان في الكريدي ديبيتيناه، وبينا اون ميم طون ان واحد لا فراكسيون باقي ما داتش ليها لابيل اللي هي لي 3 كار عطات 750000. وفي الكريدي حطينا الكابيتال بالفالور نومينال وبينا ديك لا بريم ديميسيون اللي هي خرجت لنا 650. اي عمليه ديال لوغمونطاسيون كتكلف لي فري. دونك اون ا ديبيتي لو كونت فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، لو ريغلومون est effectué par chèque bancaire، on a crédité le compte banque. دونك نتمنى يكون هاد لا فيديو عجبكم. دونك ديروا اشتراك في القناه باش توصلوا بالفيديوهات الجايه ان شاء الله. بالتوفيق.